ارفع رأسك أنت جزائري، فبلدك في سنة 1795 وقع مع أمريكا لأول مرة في تاريخ أمريكا معاهدة بلغة أجنبية وهي اللغة العربية، في عدم مرور أي سفينة في المياه الإقليمية الجزائرية إلا بموافقة من الجزائر، بل إن أمريكا دفعت ضرائب للجزائر تتيح لها المرور. ارفع رأسك أنت جزائري، ارفع رأسك أنت جزائري، فأنت من بلد المليون شهيد. احتلال فرنسي استمر أكثر من 130 سنة أرسل رسالة لفرنسا وللعالم كله أن الجزائري لا ينحني إلا لخالقه، سجل حافل من أسماء الشهداء والأبطال الذين لا تكتب أسماؤهم إلا بحروف من ذهب. ارفع رأسك أنت جزائري، فأنت من بلد ينتمي إليه العالم الفيزيائي نور الدين مولكشي الذي استطاع بعلمه وعقله أن يسجل سجلا حافلا من الاختراعات والمؤلفات والكتب والتدريس في أرقى الجامعات العالمية، وأن يكون على رأس وفد يرسل إلى كوكب المريخ لرسالة للعالم أنه من بلد العقل والحكمة والعلم. ارفع رأسك أنت جزائري، فأنت من بلد العالم عبد النور عباس والذي استطاع أن يخترع نظرية الأجسام المضادة الاصطناعية، والتي يمكن من خلالها أن يوصل إلى العديد من الأمراض بتقنية عالية الجودة سهلة الوصول. وهذا عقل جزائري مبدع يضاف إلى آلاف العقول المبدعة الجزائرية الأخرى. ارفع رأسك أنت جزائري، فأنت من بلد يضم منارة تعد أطول منارة في العالم ارتفاعها 265 مترا، ولست من بلد يعنى بالعمران دون العقول والإنسان، فبلدك استطاع أن يحول هذا المسجد، مسجد الجزائر العظيم، إلى مدرسة وحلقات لتحفيظ القرآن وعناية بالتربية الإسلامية الصحيحة. ارفع رأسك أنت جزائري، فأنت من بلد عني أهله بتربية النشء تربية إسلامية صحيحة، بدءا من بيته ثم مدرسته ثم مسجده ثم في المكان العام، فخرج لنا نشأ صالحا منهم عبد الرحمن فارح، هذا الولد الصغير الذي حفظ القرآن وعمره لم يتجاوز 4 سنين، وصار يؤم الناس ويبهر العالم بابن الجزائر. ارفع رأسك أنت جزائري، فبلدك احتضن فلسطين والفلسطينيين والقضية الفلسطينية حتى صارت قضيتهم، فيدعمونها كأنهم يدعمون الجزائر تماما، بل إن أول مكتب لمنظمة التحرير الفلسطينية كان في الجزائر. ولما جاء المنتخب الفلسطيني ولعب مع المنتخب الجزائري في الجزائر وفاز المنتخب الفلسطيني، ضج الجزائريون تشجيعا بفوز خصمهم. ارفع رأسك أنت جزائري، فبلدك هو بلد الخلق والأدب والكرم والشجاعة والمروءة، بلد الفصاحة والبيان واللغة، بلد الثقافة والأدب، بلد المرأة الخالدة التي كانت كالرجل تماما في الأمور كلها، فصارت المرأة الجزائرية شقيقة الرجل جنبا إلى جنب، حتى قامت الجزائر على أيدي رجالها ونسائها.